كوكو أميمة نقص الصوت. ماليكا انت اول وحده طلعتي ليا. كاوكاو كاين غير لا فامي هاد النهار. كوكو كوثر. كوكو مريم. كوكو هاجر. هاي عابر كنتي كنشوفك. نو ميك اب. ايوا اشنو نديرو؟ نو ميك اب. ميك اب ابيرلا الصباغه اللي دايره لشعري واخا تو باغ لا كولور سميتها نوار بلو من لا غام بريانس ديال شفارتكوف. انا راه فيدال عارفه اللي كاينه ماليكا. كوكو عزيزه لوسي بارطاج انتشروا كالعاده. راكم عارفين البنات قبل ما نبدعوا جمعوا لينا الشبل. اللي داخله الجروبات ما تنساش دير بارطاج كالعاده باش نجمعوا كلنا، حتى وحده ما تجي من بعد تقول لك كنت باغا نشوف ولا شي حاجه. مليكه ضربها على الضاويه ما فهمتش. ياك مريم. كوكو ماري مرحبا بك مريومه وبكاع البنات ديال الجزائر وتونس والعراق. واخا العراقيات مساكن شويه كيعانيو معايا ما كيفهمونيش. خلاص راه كاين بنات من فرنسا اللي كيجيو كيقول لك راه ما كنفهموا والو ولكن كنتفرجوا. كوكو اشرف. صافا ساره صافا الحمد لله. زيدو عرفتي شنو البنات غادي ندير لكم؟ عرفتي شنو خاصكم؟ شي كومونتير ايبانغلي تمايا لي لونتي سولوتيكا كريستال. عرفتي شحال من مره كتعاود في اللايف كي كديري شعرك باش كتنفخيه. حسنا راه وريتكم في البوست هذا راه داير بحال ملي كتديريه راه داير بحال الطالك. ما بغيتش نخرج هنا هو غادي ينشف غيولي بيض. شتي بيض كديريه على لي غاسين شعرك كديري بحال هكا بحال هكا بحال هكا شعرك كينوض. سميتها مليكه دابا حسب ليها تو بارلي ديال داكور. كوكو اشرف راني شفت درت كوكو قل سمعتينيش. كوكو ضحكني غا واحد دخل لايف كيسمعني كنقول لكم كوكو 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 شو بارطاجي اللايف قول لهم انا عارفه ما قولوا لي شكون هاد كوكو. واش حكايتك مع الراب هاد الايامات؟ اما ماشي حكايتي مع الراب، كاين واحد القضيه سميتها الكوبي رايت. كيقولوا الكوبي رايت بالعربيه حق التوزيع وقيلا جو سي با. مهم ما عندكش الحق تحطي الموسيقى اللي ما هي ماشي ديالك كيبلوكيو لك اللايف. كتمشي لليوتيوب كديري لهم كوبي رايتد ميوزك يعني موسيقى اللي تقدري ديريها بلا ما تخافي يبلوكيو لك اللايف. اي فوالا هي تبلوكات كاع. راه وريتكم البنات راه هو اللي كندير بشعري باش يبقى منفوخ. كوكو ساره. البنات اللي بارطاجات لشي جروب تكون سميت الجروب اللي بارطاجات فيه، والبنات اللي كيتفرجوا من شي جروب يقولنا سميت الجروب اللي كيتفرجوا فيه كالعاده راكم عارفين. هذا الطلاء نحوسو على الجمال الطبيعي يا محمد نال الشيطان. شكون اللي بالك شي طلاء؟ حقوق الحفظ المهم شي حاجه بحال هكاك. سلام خواتاتي ممكن تشرفوني بالاشتراك ديالي؟ ياك اختي مايا ماشي حشومه عليك جاي طالبين منكم ديري لنا الاشاره. جاي قلنا الاشاره وانا طلبتيها منا انا ندير لك الاشاره ونحط لك انا لاشين ديالك عندي في لاباج ما كاين مشكل. صافا كوكو. وراه قلنا غادي نديرو نو ميك اب البنات راه داكشي علاش كنحط لكم لي فوتو كنقول لكم اللي بغا شي حاجه يفوتي عليها. سلام البنات.
كنتسناكم تقولوا لي فين بارطاجيتو ولا البنات باش نعرف اللايف نبارطاجي في الجروبات باش نبداو. ميرسي اني. من الجلسه ما بغاتش تقاد ليا هاد النهار. اختيتو كتبي لنا اسم المنتوج اللي ينفخ لك شعرك. بيبيشه حبيبه سيري لاباج راه محطوط السميه ومحطوطه التصويره ومحطوط كلشي. عجوزتي وسلافاتي وما داروا فيا والله ما بغات. تبارك الله عليك. انا كنتفرج من المغربيات اجمل نساء الكون. مرحبا بكم. واخا غربلتوني سي دي لونتيا غيزغي. ربي يخليك مالك حبيبه. الشاب حسام من فضلك ما كنعرفوش اختي. خلينا نديرين غير بلاي ليست هكا. سلام اختي عافاك اختي الله يرضي عليك. كيفاش كتستعملي وصفات الوجه؟ والو راه قلتها لكم ديما راه كنقولها ونعاودها يا البنات. ماشي غير اللي حطات لكم شي وصفه نوض طليو. ماشي اللي غاتلك ديري هكا شعرك نوضي ديريها. راه غتبقاو تخرجوا على روسكم. واش ديك السيده اللي ناضت طلات دانون ولا طلات لافوكا اللي وجهها قاري على داكشي؟ راه ماشي اي حاجه تجي مع كلشي. مريم ما كاين حتى شي فون دو تان اللي مزيان ديريه نيشان على وجهك. خاصك لابد البرايمر. كوكو خديجه تكلمي عربيه. راه كنهضر بالعربيه زين. كوكو سوريا ربي يخليك يا حسين. لولي بوب لابد. دايموند جيرلز. مرحبا بدايموند جيرلز. واللي يجي تفلسف يروح ناري. كوثر ملاشيه دابا بقاش داخله بالبروفيل ديالك. تيج ناصفه ميرسي. اش درتي شعرك بوغ افوار دو فوليوم؟ فوالا سي سا. راه دايره لا فوتو دايره لو نو في لاباج. كوكو مدام زهره. الشاب حسام اصاحبي راه ما كنعرفش هذا الشاب حسام. صدق تلقى شي حاجه ماشي تليه. عندي نيت فورماسيون في فراسكوف. ما فهمتش اميري حبيبه. كوكو اكرام ولا امنيت. واش البرايمر ما كيديرش البشره؟ بالعكس الحياه بالعكس كيبروتيجي لك وجهك على سميتو فون دو طون. ميرسي كاتي حبيبه. زين صافا زرا تبارك الله. سيبلي واش عندك شي فكره على شي كريم ولا وصفه كتغلظ الوجه؟ فلور لو يا حبيبه شوفي كذب عليك الكذاب اللي يقول لك كاينه شي حاجه اللي غتغلظ لك غير وجهك. كاين عندنا في لوغوردينا واحد الحاجه سميتهم لي سيلي الكراس. راه ملي كتاكلي لو غرا راه كيتشتت على حسب انت لا ديستريبيسيون ديال لو غرا اللي عندك في لو كور ديالك. الا كنتي انت على باز لا ديستريبيسيون ديال لو غرا كتمشي لك الكرش ولا كتمشي لك الفخاد ولا غادي تمشي لك دراعك راه ما كاينش شي حاجه اللي تقدري ديريها اللي غتمشي تطلع لك شحمل وجهك. اش تماك تاني؟ كاين والو. تعرفت على القناه ممكن ما كاينش يكون خفيف الايام اليوميه. راه قلنا غادي نديرو نو ميك اب ما افهم شو تحكي. مش غنقول لك. تحياتي من طنجه. مرحبا. يلا نجمعوا الشعكوكه الضو طاح. بدلي الاغنيه يا ودي. راه غا قلنا لكم راه قلنا لكم مشكله الاغاني كي دايره. وي ماست يوز برايم جيف مي لا مارك. جربي اوربان ديكاي. هو تطفي موسيقى حبيبه. انايا المدمن ديالي الماكياج ما غاديش ندخل في حوايج اخرين. انا عندي ديال لابا اللي عندي ديال لاسيد غيكوليك بيساند سميتو. سي اون مارك سويس. واش معروفه حيت وي بيان سور. واش واتسكوف معروفه بزاف. سي لون دي بلو غون مارك الصباغه اللي كاينه عالميا. تقولي الجليتر اللي فوق العينين
طلعتي صفر. اللي الفوق العينين راه خاصو لا باز ديالو. باش يتقدش. ربي يخليك سعاد. الوغ قلنا غادي نديرو داكشي خفيف. هذا اللي غادي نديرو اليوم هو اللي كيدخلوا عندك، يدخلوا الدراري يقول لك كتعلميهم النصب. هو اللي غادي نديرو اليوم غادي نديرو النصب. ديك اللعبه ديال راني فقت بحال هكا ما دايره حتى شي حاجه على وجهي. هو ما خاصوش يحقق بزاف، يحقق بزاف غادي يعرف كيدير شي حاجه على وجهك. الا لي لونتي ما يوجعوكش. لا ما يوجعونيش لا. الوغ اول حاجه كالعاده برايمر. مريم خلي على الله، خلي على الله. كوكو هاجر، ربي يخليك يا سلمى. ما عرفتش واش بنات جي ان داخلين معنا ولا لا. المهم الا تبارطاجا اللايف في جي ان بانوا لي بنات جي ان. ميرسي زينه حبيبه ميرسي. Oh mon dieu, la différence avec le maquillage et sans le maquillage. Maquille-toi vite s'il te plaît. Don't pickles. كنقدم لكم السيد شنو سميتو؟ سفيان اس اف ان. جيسبر تكون الاخت ديالك ولا الام ديالك ولا السوبيريور ديالك داخل معك في هذا اللايف هذا باش يشوف تبارك الله طيبوبه د القلب ديالك فين واصله. سي جي ان كاينه داكوغ. او تقولوا ما كنتفكركم. سيريت تجوجي من الخوا الخاوي. اش غادي نقول لك؟ الهدف ديال المراه في هاد الدنيا هادي ماشي هو الزواج، ماشي الوالد ديالي قراني وعي عليا وخسر فلوسو عليا باش في الاخر انايا داكشي نضربو كله. الهدف ديالي هو الزواج. النهار باتات واحد النهار غادي تولد بنيته وتكرفس وتولد سميتو تمشي تخدم وتهز زعما الهم ايتو باش تقريها وفي الاخر تشد الدبلوم وتقول لك بابا ما بقيتش باغا نخدم، ما بغيتش نوقف على رجليا كنقلب على راجل. ديك الساعه غادي تحس بها. تذكري ان هذه البشرة الجميلة تتعفن في القبر. واخويا راه انت البشرة ديالك غادي تتعفن في القبر. الدود اللي ياكلك الصراحه. جو voudrais juste savoir وين تعلمتي الماكياج. حبيبه ماكياج سي جوست جادور فيغ سا، ومره نجرب هكا ونزقل ونعاود صافي. ميرسي لي فيرا. كنشوف لي كومونتير ديالكم. فوالا جو ارونجي جوست شويه حجباني ما عجبينيش. غادي ناخذ الاكوا براو. ميرسي مريم زوقي ميرسي حبيبه. الوغ لو بانسو فين هو البانسو العجيب؟ الوغ بغيت غنقاد شويه الفورمه الحجباني ما عجبتنيش. ها هو البرودوي كالعاده اكوا براو والبانسو فين هو. ولاو دايرين معنا الزحام ياك البنات.
الوغ فوالا البانسو. لا ماشي حتى هو حتى قلت راني لقيتو دغيا. فين درتو قلنالكم غا قولوا لنا واش انا زوينه ولا ما زويناش. شي كيقول لك زوينه ما ديريش المكياج كتخرجي على راسك بالمكياج، شي كيقول لك ديري المكياج خلاص راكي كتخلعي. ايوا راه بغيت ندير لكم الصراحه بغيت ندير لكم خاطركم ولكن ما لقيتش شنو نتبعوا حنايا واش نتبعوا عليه. راه ما كاين بانسو عباد الله ويلي بلوكيهم كاملين يا ودي. لك انت عليا انايا ياخذوا راحتهم. مشكله هادي. كون غير ما كنتش يلاه هزيتو زعما. شوفي si tu es toujours là, essaye d'épingler commentaire فيه سولوتيكا كريستال الله يرحم لك الوالدين. juste épingle en commentaire باش كلشي يبقى يشوفو. كتبي لي لونتي utiliser سي دي سولوتيكا كريستال باش ما نبقاش نعاود نفس الهضره. دائما مدوره والله تي اختي وجدتو قدامي. pour te dire ça sert à rien نوجد. لقيت كاع البانسويات ديال الدنيا ودينا ما لقيتش البانسو اللي خاصني. قالك ايلاينر سيروا علموا شنو هو الايلاينر. راه البنات راه ولاو يجيو تزاحموا معنا. اش قلنا لكم؟ وي راه I'm relaxing, I'm not stressed at all, I'm just looking cause there's so many things, so many things. هو وزيدي عليها الاكوا براو والله الا كتبي سميتو لي لونتي سولوتيكا كولور كريستال برودوي بور لي سورسيل اكوا براو دو شي ميك اب فور ايفر. نظام اساس النجاح كاينه هاد القضيه هادي كاينه. جو بو با دير لو كونترير. c'est de France celui que tu n'es pas Raja, c'est pas un problème. Moi, tu sais, je prends les choses de façon très légère. De toute façon, j'ai pas besoin d'un avis de qui que ce soit pour valider ma valeur. On a dépassé peut-être la période de l'adolescence et tout, quand on a un peu de manque en confiance. Mais t'as pas que tu te dis. Can you speak English, please? I can't understand what you say. No, Muhammad, I would love to do that. The thing is, there's around 8,000 people, and I would say 99% only speak Arabic. So, it's just impossible, I'm sorry. Malika, tu peux pas dire épingle, je peux pas dire épingle. Ah ouais. Voilà.
alors بلاتي البنات نكمل حجباني ونقرا لي كومونتير داكوغ. زنوبه حبيبه راه جي ايبانغلي الكومونتير في كاع لي زانفورماسيون. Can you speak English? Sure I can, but most people here don't speak English. So I have to go with the majority, I'm sorry. خاصني نبقى الدشوم من تحت هنا ولكن سي با غراف. شفتو هنايا خاصو يطلع شويه مي ابار سا سي با غراف. الحجبان ما عمرك ما تراسيهم بالكحل، واخا يكون شعرك كحل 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 هو شعر دايره له نوار بلو كنتراسيوش بالكحل. فوالا غادي نمسح ليكس اللي عندي في يدي. العالم حزين من اجل القدس، اين انتم يا عرب؟ العرب اللي بحالك داخلين كيتفرجوا في المكياج، هما فينا هما العرب ايها الرجل القوام، ها هنا فينا هما العرب الهداو. Okay my dear, by the way you're such a thank you Noor, that's so sweet of you, thank you. غادي ناخذ سميتو الكونسيلر ديالي، غادي نحط شويه في يدي باش يسخن في يدي كالعاده. غادي نمسح غاديك الزقله اللي زقلت هنا. Tu peux me dire tu l'as acheté? Je l'ai pris de chez Sephora comme la majorité de mes produits. عسير ام العسير راك عارفه اشرف وراك عارفني je me limite beaucoup, je dis pas tout ce que je veux dire en respect à d'autres personnes qui sont là. حياة marron foncé ماشي الكحل. اللايف ماشي مسجله حمزه، راه خرجوا 2-3 باج كيهزوا سميتو كيهزوا الفيديو ديال اللايف وكيحطوه هما لايف في لي باج. voyez j'ai corrigé le petit truc que j'avais fait. غادي نحط شويه د الكونسيلر من الجهه الاخرى باش ما يجيش جهه فونسي على مريم. ربي يخليك يا حبيبه. البنات اللي اي وحده اللي اول مره غادي تدخل اللايف ديالي تكتب انا اون كومونتير que je suis là, je prends note du dérapage surtout de la jante masculine. اشرف le vrai dérapage de la jante masculine راه كيضرك خاطرك كيدخل بنادم وكيل تتخد de tous les mots كيتخبى derrière la religion et tout. كتجي تحلي الانبوكس ديال لاباج كتلقى داكشي اللي مصيفط لك. اش غادي نقول لك؟ ما عرفتش. genre j'imagine même pas
ان انيمال في خصا كيجي يدير لك التحيه. والو جاينا اختي، سيري تقلبي مع الدنيا، سيري جايه حاطياني خلينا لك بالله. واش فوزات ساعيه، واش في اخباركم بانكم فو ريديكوليزي هاد الناس هادو اللي كيدخلوا فيان كيدخل لايف ديال المكياج باش يتشكى على موضوع سياسي. المشكله عندي واحد المشكله البنات، البرايمر د الوجه سالا ليا، ها هو خاصني نقطعو، ما لقيتش المقص كي غادي نديرو ليه نعصروه تاني. May I know what's this video for? It's a very light makeup. ربي يخليك عملك يا حبيبه. غنزيد نعصر واحد الشي شويه الا بغات تخرج لي شي قطيره. فوالا فيو كو ما غاديش ندير هيفي ميكاب على عينيا، داكشي غادي يكون خفيف، كيمكن لي نخدم لو طون ديالي افون. ميرسي بوتينه حبيبه، ميرسي. الرجال داخلين كيجاهدوا في فلسطين في اللايف. ميرسي ساميه، ميرسي. وياه زهير، الناس كيساندوا فلسطين وانت مساند اللايف د العيالات. البرايمر سالا ليا، واخا نبغي نوريه لكم مشكله القرعه كاع كلها. ربي يخليك يا ليلى. ربي يخليك ديامونتا، ميرسي. Alors, normalement, ce que j'aurais utilisé normalement j'aurais utilisé l'ultra HD parce que هو اللي خفيف عندي بزاف. المشكله ما بقاش عندي، كيف غادي ناخذ البورن دي سواي ديال تو فيس، الفون دو تان ديال تو فيس حتى هو راه كندق. Et je vais essayer de le travailler comme il faut باش ما يجيش بزاف. فين هي بونجا اللي كنديرو بها البوكس للوجه، نديرو البوكس للوجه شويه. زينه حبيبه، نقول لك واحد الحاجه، راه هادشي كتبقاو نتوما تتبعين لي الوصفات وداكشي، الوغ كو حاجات اللي فريمون صاد لي في على لابو راه سي تو سامبل، ماشي شي حاجه كومبليكي. ولا خاص ليجين اهم حاجه، باسكو ما تنسيش كو ملي كينوض لك الحبوب راه سي دي باكتيري. الا كتقدري اختاري لاوس ديال المخده ديالك ديال الحرير، باسكو الحرير سي انتي سيبتيك، وبدليها سوفون باسكو الا بقيتي بنفس الغطاء ديال المخده بزاف راه كيوليو فيه حتى هما راه فيه لي باكتيري ولي زاكاريان وداكشي، سي با بيان بور لا بو. دونك حاولي تاخدي اون بون اوست المخده ديال الحرير وتبدليها اوسي سوفون كو بوسيبل. ما تنسيش بالمكياج، هذه مهمه بزاف باسكو لابو ديالك كتسخني ملي كتنعسي. الا نعستي بالمكياج ديالك كتسخني لي بور ديالك كيتحلوا، كلشي كيدخل لداخل كيوليو لك افيك دو طون سا دوفيان دي بور نوار، دي بور نوار، لي بور ديالك كيعمروا. bien laver son visage, faire au moins un gommage par semaine. ما تنسيش l'hydratation ديالك، دائما لابو ديالك هيدراتي، راه ما كايناش حاجه اللي غادي تعاونك على لابو ديالك بحال ليدراتاسيون. لا كريم هيدراتونط راه كتحيد كومون ديال بريفيان لي ريد وشحال من حاجه.
Alors. ها علاش البنات كنقول لكم الفوندو تا منين تشريه جربيه في عنقك. الا ما بانش في عنقك خديه. Par hasard, je suis de la Belgique, j'ai vu que tu faisais live sur le maquillage, c'est super. Fais pas attention aux gens. Merci Souad, c'est gentil, c'est gentil. غادي ناخد الكونسيلر. راه جاوبت كاس الماء حبيبه. حنان سور اون بو تري سيش راه كنوليكم بو نورمال ولا بو سيش ولا بو ميكس ولا اي حاجه، راه الا جيتي درتي الماكياج على اون بو كي نون بريباري راه كتهلكي لابو ديالك. غادي تمشي تغسلي وجهك مزيان، ديري شويه ان غوماج باسكو درتي له ان غوماج وبقاو لي بور محلولين، غادي الماكياج نيشان غادي يدخل لك لي بور. غسلي وجهك مزيان، tu mets ta crème hydratante et repose-toi 5 minutes. Le temps بيدمان لا كريم دخلت لك لابو ديالك elle pénètre bien parce que sinon الماكياج ما يشدلكش على وجهك. ياك une fois que ta peau كتحسي بها صافي elle a absorbé tout le produit، كتمشي ديري ton primer ديالك comme première couche. ديك الساعه من بعد كديري سوا لك المهم الا كان عندك كريم ماتيفيون تقدري ديريها ايتو. من بعد الفون دو تان غادي تستعملي، ما غاديش تجي تستعملي اي فون دو تان، خاص ان تروك يكون ادابتي لابو ديالك. يعني الا كانت لابو ديالك مزيته ما غاديش تشدي ان فون دو تان اللي مزيت. عبدو راه قلنا لكم ما كنوليش بحال على القادوس، راه كنولي عبعالي، بقاو تركزوا معايا. لا راه ملي كندير الماكياج كنولي على القادوس، بلا ماكياج راه كنكون عبعالي. الوغ غادي ناخذ د لا بودغ ليبر، هذه الالترا اتش دي ديال ميك اب فور ايفر. فينا هو الخطه ديالها نوريو لكم. ميرسي ريان. هذا c'est une poudre libre toute simple. اكرام لابد البيوتي بلندر ماشي ليميتاسيون، باسكو ليميتاسيون راه واخا ديريه في الماء ما كيتنفخش. Le primer du visage, c'est celui de Urban Decay, Primer Potion. Merci Fedra Habiba, la menu crop top, un crop hoodie entre guillemets. Mettre un peu là. C'est quoi le sujet? C'est le maquillage sans maquillage. نصب الاحتيال خايبة. الوغ دابا درنا لا بودغ ليبر، غادي ناخذ مون غرو بانسو، غادي ناخذ الشيد لايت ديال كاد فوندي ولا كولور كي اونتر دو. Je prends le temps quand même de vous remercier. راه وصلنا واقيلا حتى في لي جيم وصلنا ل 200000. انا نقول لكم ندير ميز جور، ندير actualiser. Je vous dis on est à combien exactement d'abonnés, combien de j'aime. Alors on est
Alors il y a 209 000 j'aime et puis elle a une 230 000 abonnés. Je voulais juste prendre le temps de vous remercier. راه في الانستغرام البنات اللي متبعيني حتى في الانستغرام سولتكم قلت لكم si vous voulez quelque chose de spécial pour fêter هاد les 200 000 abonnés مازال كنتسنى لي بروبوزيسيون ديالكم. زينه حبيبه القضيه ديال اليوتيوب المشكله سي كو ما لكم ان كونتوني ناقص. بغيت يكون عندي الضو ادابتي، بغيت يكون عندي الباك دروب، حتى الا كانت عندي شي حاجه اللي تكون ما بقاش مرونه كما كتشوفوني مرونه دابا اشاك فوا خاصني نقلب على هادي بوغ فير اون فيديو سي با ايفيدون. دونك بور لانستون سي اون كيسيون فينانسيير. خاصني باش ناخذ لا كاميرا باش نفيلمي لي فيديو، خاصني باش ناخذ لا لوميير. درت ان اكاونت في الجو فاند مي جو بونس غادي ندير باتريون حسن pour pouvoir commencer justement une chaîne YouTube. Insta Rizzy Beauty. البنات اللي كيسولوا واش المكياج كيأثر على البشره، الا كنتي tu prends de bons produits ماشي اللي يبان ليك، ماشي يبان لك واحد مفرش شي حاجه في الارض مكتوبه فيها ماك تنوضي تشريها، راه سي كلير الا كانت مفرشه في الارض راه ماشي ماك، سي كلير كو سي ان تروك اللي ماشي كونترولي يقدروا يكونوا فيه دي تروك اللي ينوضوا فيك الحبوب. ها علاش كينوض الحبوب؟ اما سي تو لو في كوريكتومون افيك دو بون برودوي اي تو برون سوين دو تا بو راه ما عندك مناش تخافي. الناس فين وانتي فين وانتي فين شتي الناس فين وانا فين وانتي فين. صافا امل غادي ناخذ الهايلايت، ما غاديش ناخذ هذا ديال ماريلو باسكو لي ترو فور. اكرام راه ديال الحجبان راه مكتوب في الكومونتير ايبانغلي. غادي ناخذ المونستون ديال بيكا. Franchement, pour la première vue, tu parais arrogante et artificielle, mais après l'habitude de voir tes lives, vraiment, tu es très sympa et aimable, très modeste. D'ailleurs, moi aussi, je m'appelle Rizlan. Ce qui fait, je t'adore plus. Merci. La Rita Habiba, peut-être que la personne au début, elle vient. Elle n'est pas consciente du concept. Elle n'est pas consciente de tout ce que je reçois comme méchanceté. C'est de la méchanceté gratuite en plus. Donc la personne qui ne sait pas, elle rentre, elle me voit comment je réagis. En plus, je suis pas quelqu'un qui suis inscrit tous les chiffres. Je ne vais jamais être comme ça. C'est envie que il y a des gens qui connaissent عارفه qui يقول من هذيك كتهضر بحال هكا. اي جافو مو ميم باسكو انا بعض المرات شنو كتكوني شابه معيور تو سيغ تا ديفونسيف، يعني الواحد يقدر يقول لك حاجه عاديه انت كتاخديها بشكل je parle de moi-même bien sûr. Merci عليا حبيبه ميرسي. alors نديرو شويه د الكونتورينغ للنيف. هادي فوالا بلوك. غادي ناخذ لا كولور لا بلو كلير هنايا. غادي نحاول راكم عارفين عندي قصه مع الكونتور ديال النيف مجيش معايا. هضري العربيه كنهضر بالعربيه.
الا كان يطلعوا لك القشور ملي كديري الماكياج صافي دير كي خاصك ديري كوماج لوجهك، صافي دير كو عندك لابو مورت على وجهك خاصها تقوما. الوغ البنات بوغ لا بو سيش والله جي با دانفورماسيون، مبغيتش نقول لكم نامبورط كوا، جي با دانفورماسيون. نيف والو ماشي تقاد، تقبلوني فينا كيما كاين. مبغاش يصغر النيف ما بغاش، اش غادي ندير له صحه. ميرسي لميا حبيبه. داك تويشي اللي مصايبه شعرك غا لاستيك وجا معاه، راه البنات شافوا. كات زاحمي الكونتورينغ يدي راه ما كنعرفش ليه طوكو، ما كنعرفش ليه. الوغ دابا غادي نديرو شي حاجه خفيفه فوق العينين. لا الفراجو بعدا مازال ما درناه ياك البنات. الفراجو بغيت ندير هذا، ما بغيتش ندير ان فراجو كي بغيا. غادي ناخذ الباليطه ديال تو فيس هذه، غادي ناخذ هاد لا كولور هذه، ناخذ منها واحد شي شويه. وليت كنبغي ندير الماكياج. ندير الماكياج à Montréal, j'adore le maquillage et je suis tombée sur la bonne personne. Merci حنان حبيبه، مرحبا بك معانا. الهايلايتر صبري نديرو التزنيكه للوجه ونوريك الهايلايتر. ايش درت؟ بغيتي الهايلايتر ها هو ديال بيكا. وي غادي نحط الرموش، راه بدا كيتقاد عليا. اينا كوماج نديرو الا كانت لابو ديالك ما ناشفاش بزاف، غادي ديري غادي تشوفي البيساند مزيان. سينو خاصك تشوفي مع الديرماتور، ماشي تجي اي حاجه ديريها على وجهك البنات، راه ماشي ديما كنقولها لكم. غادي ناخذ ان بانسو دو ترانزيسيون كالعاده، مون بريفيري هذا لو او 70 ديال سيغما. وغادي ناخذ لا تشوكليت بار، ناخذ لا كولور لا بلو لو بران لو بلو كلير اللي كاين. Merci les filles. Juste gentiment. ربي يخليك راجي زينب. غادي نرجع للهايلايت، ندير شويه هنا شويه هنا. هاد المره ملي كنقول لكم شويه اي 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 البنات ناري شنو طرا ليا، نوريكم شنو طرا ليا. ايش مالو فين الكاميرا؟ شوفوا شنو طرا، شوفوا اش طرا، فوايي كارثه ميرد. شحيت
واك واك واك. ماشي ضروري كيعجبوني وصافي. بلاتي ريت الدار كلها غتولي بغيون، الدار كلها غتولي بغيون. عرفتي كلشي عامر بالبغيون. شوفوا شوف ميرد. ويا راه عرفتي وليت كلي كنبري كلشي. عرفتي تشوفوا ليطا ديال الماكياج، عرفتي كلشي عامر بالبغيون. ويا سوريا تشوفي. وياي سقلي اختي سقلي. كلشي عمر بالبغيوم، كلشي بيوتي بلندر. صافي غنمشي نلوح ماكياجي صافي، مبقى صالح لا والو. او ماي جاد. كلشي عمر بالبايات كلشي. مي سي با بوسيبل. خاصو لاسبيراتور هاد اللي عجبو. شوف تشوف. السلامة وياه. préfère ton live حبيبة. live elle rigole même pas, ça donne envie de. merci حبيبة merci. وياه 355. والله الا سقلي الشعر ما مدليش. دابا راه دليت الشعر غادي يولي تا هو فيه سقلي. زعما راه كان مسدود ما فهمتش كي درت حل. اجي نفوسخك اليوم. داكشي اللي بقى لي غندير لكم التفوسيخه لايف. يلا البنات ديروا اب ندير لكم لايف التفوسيخه. ما نزيد عليكم داكشي ديال الجنون. راه ماشي تيغوار، ها المصيبه سي ميم با ان تيغوار، سي في لا كومود. معليش جات في لا بيريود دي فيت، واخا نخرج كل اللي كنبري ما غيديروا يقولوا لي والو. اختي اسمع هذا ما كاين. كنضيع يا اختي تقولوا كتخلصوني الساعه. كيتقطر والله الا راه ماشي كيتقطر، هذا راه فات تقطر ليه. واش درتي قبل الفونديتان؟ درت البرايمر. ياك ياسمين. Screen que je peux t'assurer que ton live est un vrai carrefour de psychopathes. Ça c'est clair. Ça c'est clair. يلا البنات قلت لكم ديروا اب ندير لكم لايف تفوسيخه. راه كاين واحد الشوافه واحد الشوافه نصرانيه ساكنه ماشي بعيده، كدير لهم لا فايونس، داير لهم داكشي ديال ميكي ماوس والروينات. باش نقولها فوسخيني وندير لكم اللايف. شي خاوله باغا تشوف. بون جو في اريتي سا ايسي باسكو سا با با اريتي. حتى من بعد ندوز سميتو غادي نحاول نكمل واخا راني كلي عامره بالزقلي. سابي
المشكله هو هذا، المشكله هذا عمر ليا، ها المشكله. مي بون غادي نصبنو، اش غادي ندير؟ واخا تصبني لي بايط ما كيتزعزعوش. Alors, ce qu'on va faire, je vais tracer juste le ras ديال العينين avec du brun. Juste vraiment جيت الشفار. وياه يلا هانتوما تشوفوا خديجه، النهار اللي بغيت ندير لكم شي حاجه ناتوريل لي بايط كاريمون نقزوا عليا. قلت لكم عندي لي بايط سون بوسيسيف، كيقول لك زعما اليوم ميكتي علينا ما يمكنش، لاصق فيك الزقل اللي لاصق باش ما كان. غادي ناخذ لا كولور لا بلي فونسي هنايا افيك ان بانسو كوم سا. ويلي حاي وغادي نمشي بلات ناري والله تلصق ليا في شفاري، وغنمشي فريمون شي حاجه هنا. بلاتي تسبني بيوتي بلندر راها رخيصه، سيري تشريها بقات في الفرنسي. اختي ديجا البيوتي بلندر كتكتب بي ال او ان دي او ار، ماشي بلايندر راه اللي كيعمي لك العين. بلندر كتكتب بي ال او ان دي ار. المهم على الاقل تكوني تعلمتي شي حاجه جديده في هذا اللايف. بيوتي بلندر اختي الا انت جاتك بونجا دايره 200 درهم رخيصه، ماشي كلنا عندنا داك لي مويان ديالك اختي، كله رزقو. انا رزقي كيقول لي الا شريتي بونجا ب 200 درهم نصبنها ونعاود نصبنها حتى الا ما تشرقتش، ونعاود نصبنها نهار تشرق، نمشي نجمع فليسات انا نجمع 200 درهم ونعاود نشري واحد اخر. شيماء ce que je fais maintenant c'est assez simple. وراه لصق ليا في كلشي جميله ماشي غير وجهي. وراه واخا نمسحهم دابا هادشي خاصو سكوتش تبقى ديروا له ها تيتحيد. وانت انت عمرتي مريم ياكي وياه راه داكشي اللي اختي قالت لك كاينين موجودين. اختي لك كنتي كتشري ماشي عيب، راه ماشي عيب الواحد اللي ما عندوش ياخذ لوريجينال، راه كيبدا بالحاجه اللي عاديه. ونهار اللي كيبغي فريمون تشهى لا فري كيمشي ويجمع فليسات اكوتي ويشريها بالشهوه، ولا طاحلو عليه البغيون كتنوض دير ليها الشامبوان حتى هي بحالي وتفركها وتحطها في بلايصتها فوق سميتو بلاصتها، ماشي عيب. ولكن باش تقولي داك الفرنسي فهمتي المشكله. كون بغاك انت كتبيها مقاده شي كتبتيها بيوتي بلندر نقول لها ال سي دو كوا ال بارل. صاحبتي كيسمى بلايندر صاحبتي قريتها وانا نتعمى حشومه. المشكله راه ما كنبغيش ندير لكم العراسيه، والله ما كنبغي زعما كتحطوا في راسكم في شي مواقف. مشكله كتاكلوها وكتكرموها وتهربوا، ولا تبقاو جالسين تفرجوا فيا وتفقسوا. ديري ريجيم افون طوبيه تقلت عليك، قلت لك على راسك. درت غير شويه دابا غادي نرجعوا للهايلايت اللي داز عليه هاد الروينه كامله وصدقنا معمرين فضيحتنا.
ساكنه لا في السويد لا في امريكان، ساكنه في سويسرا. ناريه البنات، شوفوا لي بايات، شوفوا كلي كنبري. ميرسي اسي يا حبيبه، ميرسي. ها هي بلاتي، سكتو. بلايندر ولا بلندر ما كيهمنيش، مي لو بلوز امبورطون هو البغيون اللي راه يطير نوضي غير نقي وجمعي داكشي باينه فيك معفونه. ناري وصلتها ريحتي يا البنات، تشوهت. غير نقي وجمعي داك اللي فين معفونه. ما كتبوش اللي قالوا المزوق من برا، اش خبارك من الداخل. بقات في البلايندر ولا البلندر؟ اكرام دابا شوفي غير ما تبيضاليش اللور. شوفي حبيبي والله ما معليش والله، هسي شو غادي نتكيس عليكم، ما غاديش نجاوبك بزاف. اما تبقى فهمتي، راه كتباني شويه تافهه ملي كتقولي الهضره وترجعي اللور. انت قلتي لي بقات في الفرونسي، يعني tu m'as insulté sur un دومين لينغويستيك، يعني كتهضريني او بطريقه اسهل على اللغه اللي كنهضر بها ياكي. الوغ كنتي اللغه بعدا اللي هضرتي بها فيها غلط، يعني الا بغيتي تكريتيكي شي حاجه قادي راسك هي الاولى عاد تجي دوي معايا. دابا شتي راسك ما عندك ما شدي فيا في اللغه، قلنا احقا معفونه البغيه. اختي البغيه معفن، كتلصق المعفن فوق عينيك، كتفرجي في اللايف تشوفي وحده كتلصق العفن فوق عينيها، داك اللي كتقولي العفن راه داير 500 درهم قريعه قد هكا. يا ربي يا ربي يا ربي تكون لكم، جيب لكم الله كلكم شي كويس ديال العفن بحال هكا، راه داير زباب الفلوس. بنادم كيبقى شحال بوغ ديفلوبي دي بايت سميتهم كوسميتيك جريد جليترز باش تجي اختي تقول لك نعفن. المهم اختي نقول لك حاجه وحده، الا وصلتك ريحتي العفن راه كاين فيه بغاز، ديري بشت وروحي داك التليفون وجلسي الارض. نيكست. ماشي مشكل. وعلاه راكي تتكبري؟ راه حقاش غليظه فهمتي، عندي عقده اللي كتلقايهم غلاظه هكا بحالي انايا، فهمتيني. عندنا عقده داخليه، ما كنقدوش نضعف وكنوضو نتكبروا على بنادم. اللهم نكونوا متكبرات فيزيكمون اي دو فاسون. الناس انا راه قلت لكم جاي جوست دي فوا سي درول. راه ماشي كيسيون سلبيتنا، راه باغي غنضحكوا. وي بحال هذاك اللي قال لك جاي يعيق على اخت صاحبو، جاي كيصوني عليه، كيصوني ويتجاوبو اختو. قالت له شنو بغيتي؟ قالت له قال لها سيل تو بلي تو بارل فرونسي. قالت له وي جو بارل فرونسي، راه باغي يبان عليها بلون. قال لها بون محمد كاين هي بلوز امبورطون. فون دو تانت سميتو تو فيس سميتو بورن ديس واي. خاصنا الشفيرات ما يكونوش معيقين. ويا خوتنا كيموتوا في فلسطين وانتو انت بدر دخل تفرج في المكياج. شوفوا الشفيرات هادو خفاف. هادو كيديروا اون اني، كيديروا انفيرون 1500 درهم. ويا سوسو، ولكن صبروا هي مشات طاقي، راه غبرات مشات طاقي صحاباتها. صبر
خديجه حبيبه. ها صبروا راه عاد بدينا، راه مشيت طاقي صحابات، مشات طاقي فاتيكسا، لا ميكسا، لا فلور دو سهارا، كلهم راهم جايين في الطريق. ياك زينه ياكي. بانوا هاتي نشوفوا واش هادو بحال ولا ماشي بحال. لا ماشي بحال هاتي مع عندي كلهم مجموعين في بلاصه واحده. Ouais, c'est absurde, Ashraf. J'aurais dû me mettre à poil, peut-être. Là, ça aurait été mieux. نشوفوا واش هادي هي هاديك. Je pense c'est la même chose, ça. Je vais quand même regarder. Le packaging de quoi, étoile? Étoile brillante. Merci, Mema Tahbiba. Attends, maybe c'est ceux-là. Ouais, c'est ceux-là. C'est la première fois que... Merci la mienne. ربي يخليك امانيل. Alors, je suis juste en train de les préparer. مشكله مع الوقت الا ما كنحطهمش في لا فورم ديالهم مشكل كيتقلبوا ما كيبقاوش مزيانين. جو دو لي سورتو دابا مع لي باييت بارتو. ربي يخليك انا جات، ربي يخليك يا امال. ما في بو استفاده، والله ما في بو استفاده. هاد الساعه هادي خدامين مطلعين على لاله اكرام. بغيتي تطلع على لاله اكرام جلس، راه مشات جاب صحاباتها. عملتي شويه يدخلوا هي وصحاباتها. او مون ديو سي كوا سي النيفو، شويتو بينا. انا مربطه رجاء. الوغ عندنا هذا، لقينا الشفيرات، خاصنا نجيب لاكول. نتفا هو كاين. سلمى حبيبه البنات اللي بغاو لي لونتي، راه الكومونتير الاولاني اللي ايبانغلي راه فيه كلشي على لي لونتي. ايلاينر ما غنديروهش اليوم. صبروا نمشي نجيب لاكول، راه خليت تمايا الى ما غبرتش تاني. صدق طيحتي حاجه اخرى. الرموش هادو جوبونس ايلور. ياك ايه كنسمع راه كنقول لك ايه، راه تكرهني اختي. سامار جو سوي كوم سا، سي مون كارactère. Je suis quelqu'un qui est très c'est sur comme ça, c'est des envies qui me prennent d'un coup. ماشي غادي نوض ونقاد لي الماكياج وندير ان سكريبت قدامي ونبقى نهضر مع لا كاميرا وما نسميتو. جو سوي كوم سا، جو سي que c'est mon trait de caractère. Je vais pas le changer pour n'importe qui. Et puis voilà. دقيقه. Voilà. الهالات السوداء راه قلت لكم دائما البنات كنقولها ونعاودها. الا كان عندك لي سيغ كحل، فنكحل زورق ديري لهم ان كوريكتور يكون ليموني قبل ما ديري لونتي سيرم ديالك. اشرف tu parles avec qui avec moi راك عارف. لا كاينين بزاف مالين. بون محمد كاين في الدار بحال هكا تدخل تقول لك او مون ديو سي كوا سي نيفو، ومن بعد ما كاين غا حقلك وحقلني وكيف ما هكا كايناك. المهم اهم حاجه هي او مون ديو سي كوا سي نيفو. يا ودي ميرسي حبيبه.
ربي يخليك امي يا حبيبه. ربي يخليكم البنات وزيد جانتي. درنا لاكل هكا. البرايمر ديال العينين ولا الوجه؟ ديال الوجه بفات بجوجهم ديال اوربان ديكاي. سلام لينا. افيك مو انا صوريني ديالك نوريك ديال. ميرسي شوغر ليليا ميرسي. زماكينات. لونا حبيبه والله ما شفت، انا شفت دابا. ميرسي ما شيري. اسمح لي اختي، انت دايره المكياج؟ لا ما نديرش المكياج. عمري درت المكياج في حياتي يا اختي. انا ضد وكلها ضد المكياج اصلا، لاني طبيعيه زعما. هادشي اللي كندير غا كريمي دغاطونت لو سوان. هذا لو سوان. ميرسي فلاور ياسمين ميرسي. Merci les filles. J'attends que ça devienne transparent. Il y a des gens qui te posent beaucoup de questions. Le problème, Achraf, j'ai déjà fait ça. C'est ça, le truc, c'est que quand je fais ça, t'as tout le monde. Ah, tu vas pas te maquiller? Ciao. Les gens, ils ont besoin de te poser des questions, de te voir te maquiller, que tu te maquilles très très vite et que tu réponds à tout le monde. I mean, something in dark spots caused by acne. Did you try سميتو chemical peeling first? ميرسي ميميتا حبيبه ميرسي. انتي ديما ما كتعيايش. وراه اللي مش هدا الخطر مع بنادم راه خصني بخي نوبل. البرايمر هو كريم، ماشي كريم الاساس. يمكن يكونوا البرايمر بحال قلتي كريم اللي كديريها قبل من الفون دو طون. عندي زوجة خويا تحب تتصل بك، وقيلا الاغلبيه ديال الرجال عندهم زوجة خوهم. لا ماشي كريم هيدراتونت من انا. كريم هيدراتونت هو كريم ترطيب اللي كديريه باش لابو ديالك ما تنشفش. البرايمر كديريه قبل ما كديري الفون دو طون. العيون المبطنه داكوغ بوركوا با. غادي ندير ان بوست الا كان اسي دو رياكسيون نديروه، علاش لا. البنات الحبوب ولا شي حاجه اللي ماشي عاديه في لابو ديالك سيري للطبيب يا البنات. قلت لكم ما تبقاوش تسولوا حتى شي اي واحد اللي ما عنده حتى شي، ما عنده جونغ يبي با تو غارونتير كو داكشي اللي كيدير بصح. غادي نشط الشفيرات شويه. ربي يخليك نان شيغا. تقبلوا ليا. الوغ
alors je vais faire la même chose de l'autre côté البنات. Je تعرفوني تكلخت même pas ceux-là que je voulais mettre. حطيتهم à côté. فين درت لاكول حطيتهم à côté je me suis trompée. عليها ما بغاش يشدو. والله ما بغاو يهبطوا. Sincèrement, maquillage zéro ce soir. C'est le but à Ilham. C'est le but. C'est un maquillage qui ne se voit pas. T'es pas censé voir que tu vois la personne direct, tu te dis ah ben elle est maquillée. مالكم شفتكم منوضين مع شي حد. هادو الرموش من ايلور البنات واللصقه ديال ايلور حتى هي. غيزلان جاوبيني البنات راه هادشي شنو راكم عارفين الشفر سي ان با ديليكا راه مشيتي زقلتي راه زقلتي كلشي. بغيت غير نلصقهم قادين بعدا وانا معاكم. بون جاتون يشدو ليا مزيان. غادي نمسح ملاف. ميرسي البنات ميرسي. La mienne, c'est une technique qui marche super bien. C'est juste que si tu fais un faux pas, c'est grave. Parce que tu risques de fermer tes yeux. Enfin, de les coller. En fait, c'est une technique de drag queen. Je l'ai appris avec les drag queens. وياه إن بعد الظن إثمه. ميرسي هدى حبيبه. نتسناو هادشي ينشف
باش غادي نعاود ندوز ان تو بتي بو هنايا البلايص اللي ما لاصقش مزيان. غادي ندوز شويه ديال اي شادو وهي ديما حنا معنيين. بوغ لي ليفغ جو بونس غادي ندير ان غلوس تو سامبل اللي عامر بالبغيون حتى هو طبعا بالزقلي. Thank you Huda, that's so sweet of you. هذا c'est juste un gloss transparent avec quelques paillettes ديال Wet n Wild. شفايفي كنطلع فوق منهم الفونديت، داكشي علاش مسحتهم. المهم البنات اللي اول مره كيتفرجوا في اللايف ما تنساوش تدخلوا لاباج سميتها غيزي بيوتي، ديروا جيم وديروا فولو، اكتيف لو بتي تروك ديال لي نوتيفيكاسيون باش المره الجايه ملي نطلع لايف يبان لك. نورمالمون على بالنسبه لي ما عمرهم ما تفرجوا فيا، نورمالمون كندير مكياج كتير وباين. اليوم ما بغيتش نديروا شي حاجه باينه. فوالا تو. شوفوا هادشي فين وصل. نورمالمون نشف. غادي نشد البانسو ديالي وغادي ناخذ المارون. غادي ندوز غير شويه هنا. مالك بعلواش. ما خاصني مازال ماسكارا، شويه ديال البغان هنا. انتي سيرم درت لانتي سيرم ديال اسانس. ماسكارا حتى هي عامره لي لونتي سي اون كولور. ملي كتكوني محيداهم من عينيك كتكون لا لونتي بيضه. ابخي في التصاور براسهم مره يبانو خضر مره يبانو كرين، كل مره كيبانو. سمع البنات، حبيبه من خارج كبير وعريض بزاف، علاش ما تلقايش شي تكنيك باش ما يبقاش يبان هكاك؟ عجبني من خارج. زيدي على السنطيحه العويصه الكبيره الفضيحه. ميرسي سيرين، سي جونتي. راه عندي عرفتي شنو، راه غادي نمشي عند الشيروجيان استيتيك غنقول له عاود لي كلشي، ردم داكشي وبدا من جديد. عندي الفم معوج والعينين حاولين والحواجب منعدمين والسنطيحه عويصه كبيره. كان غير الفون دو تان خديجه اللي كان فوق من سميتو، باسكو ملي كان ابليكي ما كانش فوا با اتونسيون.
شفتي مسحتي شواربك ولاو حمر، اختي لونا شواربي حمر، اش غادي ندير لهم؟ هادو لا غادي ناخذ ديال ميك اب فور ايفر باسكو هادو بدات كتنشف. كوكو رافيغ pour les peaux sèches j'ai pas d'informations ما نبغيش ندير لك n'importe quoi. زهرة سمحي لي ما نعرفش نهضر بالعربيه الفصحى. شي حاجه لاصقه لي هنا. ربي يخليكم البنات. C'est pour rigoler, Ashika, c'est pour rigoler. Je prends pas les gens au premier degré. Merci Sundus Habibo. كنقولها دائما اللي شاف شي حاجه في انترنت ما عجباتوش وشي وحده جاتو عاجبو راسها ولا شي دابا بدي يدير كيدير بلوك كاع بلوكي ديك لا بيرسون عمرك ما تعاود تشوف الكونتوني ديالها. بي باسو ا اوتر شوز مالنا تلصق في الواحد وتبغيه يكون كيما انت بغيتي راك انت اللي لاصق فيه. I don't want to be a celebrity. I just, you know, even the way I'm talking to people and stuff, I just want to be surrounded by fun, loving people. That's all. And if I can like teach you something new, you can teach me something new. That's all I want to do. ربي يخليكم البنات. الماسكارا هادي اكسسيف لاش ديال ميك اب فور ايفر. ميرسي البنات. غادي نمشط شويه لتحت. J'ai 26 ans البنات، عندي 26 عام. ما كنتعصبش، راكم عارفين البنات اللي عارفيني من شحال عارفين ما كنتعصبش كاع. نسينا ما درنا سبراي. شحال كدير البخي؟ والله ما عقلت انا كنت خديتها اون باك. سيتي ان باك فيه قلم وفيه how many languages do you speak? I speak 4 languages. عربيه، واخا العربيه صافي مومون جو براتيك با زعما العربيه الفصحى، لو فرونسي، الانجليش والجيرمان والالمانيه. ماشي في المغرب انا حبيبه ايمن باش نجرب يا نوان.
من هاد البين برك نقول لكم يا الا بغيتو تصيفطوا لي شي حاجه ونستعملها في اللايف مرحبا. وي الرموش سي تو لي نيتوا بيان سور تو لي ديزانفيكت وتحيد منهم لي غاس ديال لاكوليتو تقدري تعاود تستعمليهم. مشيت يا هذيك البنات مشيت ما جيت. شعري راه ما بغاش يتقاد كاع. لا شو مشى لي لونتي ما كيتكونوش ديال اوتيليزاسيون اونيك. الا كانوا مازال ما تقطعوش لك تقدري تعاودي تستعمليهم. اميرا لندن وجاوبيني. لا جو كوني با دو تو. تعلمت الالمانيه في الجوت في الرباط. ملكه. Where do you live? You're so beautiful, can't stop looking. راديا that's so sweet. عايشه في سويسرا حبيبه. صراحه حبيبه شعري فايته عامين هادي ما قطعته، مخليه حتى من لي بوينت ما كنقطعهمش، مخليه يدير ما بغا. ياك ما دايره مع شي خليجي سيمو خويا ماشي لابد كاع البنات يديروا بحال ختيتك، ماشي سبا زعما جو جوج با، ولكن الا كانت ختيتك دير بحال هكاك ربي يسهل عليها. ميرسي مريم حبيبه. لا مارك سميتها ايلور EYELURE. هذا الكروب توب من نيويوركر البنات، ما غاليش، وقيلا 150 درهم ولا شي حاجه. لا ماشي شلحه مزابيه. ميرسي حنان حبيبه. دافع كبير والله، حتى غتجيبيه بناي ولا نجار. علاه اخويا بناي ولا نجار ماشي راجل. غزلانه حبيبه شوفي طلعي لاباج غيزي بيوتي غادي يبانو كاع لي فيديو. زعزع 26 عام. مليكه. ومن الصباح وانا كنكومونطي نقول واش قريتي شي واحد صافي اختي غنجمع شطايطي. لا لا واسيه ما حبيبه مازال باغي نجلسي تشربي عتاي. الله يبارك لايف صامت. لا بيك نحبوك بزاف ربي يخليك لينا حبيبه. ميرسي صراحه حبيبه ربي يخليك سي جونتي. ميرسي شروق حبيبه ديالي. مرحبا بك مريم، وتنسيش ديري ابوني لاباج باش المره الجايه نطلع لايف يبان لك. ميرسي حبيبه. عافاك شي برودوي يكونوا زوينين بلابو باش تولي غزاله. خصني ندير دي ريشيرش، ما نبغيش نقول لكم اي حاجه. الوغ غزوله باقي ما قريتي حتى شي كومونتير ديالي، المهم راه كيفنا. ميرسي نهلا حبيبه، راكم عارفين الماكياج ما نقدرش نقرا كلشي. Pour les beaux cheveux, j'ai mis un truc à propos des habitudes que j'ai pour mes cheveux, mais pour un traitement j'ai pas. ميرسي سمير ميرسي. ردي علينا. ها انا مامون انس، انا راني كملت وجيت نهضر معاكم. الله يجيب لك العقل ويتلف لك التليفون باش ما عمرك ما تعاود طلع تكومونطي. اختي لا كان ممكن تورينا مكياج كل حاجه لاش كتليق. خصني نتعلم مكياج، خصني ندير دي فيديو، خصني ندير فيديو ديجا انغيستري.
زينب حبيبه الله يرحم لك والدين اللي هضرتي على سناني، تفاضلي لي ديروا لك واحد الدار تجمعي لي فلوس تقد سناني. You are gorgeous, keep going in what you do. I like the way you talk, so funny and direct. Take care. Merci Jasmine, merci. الماكياج اللي كيبين، الماكياج شارجي كيكبر اون جينيرال. البنات ما تنساوش اللايف سميتو ماشي لنتعرف على غزلان غيزي بيوتي، دايرين ماكياج وجدان. ها وجدان اختي الماكياج سترا فراسك. انا كنتباك على قبل العواصر. واش واخا دازت على لي لونتي 3 شهور نستعملهم الا كانوا مازالوا مسدودين ولا باسكو خاصك تشوفي عاوتاني لي لونتي كاين ديال شهر كاين ديال عام ولا اللي كانوا على حسب عاوتاني الصلاحيه ديالهم ماشي بحال. ميرسي هدى سي جونتي. ميرسي بسمه الله يرحمكم ويدير واحد اكرام فينك صاحبتي. وا اكرام انا كملت. يلا اجي بغيتي نطلب ربي تتلقاي مع الشفار. سمعوا طيبوبه الدين الاسلامي كيقول لك دعي في واحد قول له تلاقاي مع الشفار. صبر طلب ربي تلاقاي مع شفار يخرب لك في وجهك، خسر لي وجهي. داكوغ القدس دونتي الله يعطيك. واخا كيز ما عرفتي السيد ولا السيده كيز كتكومونتي لنا من قلب المعركه، راه خدامه كتشرشط في بنادم وجايه تدخل اللايف باش تقول لي الله سميتو اللي يخسر لك وجهك. واش غادي نقول لكم à part ta façon de maquiller je t'adore. merci. ويلي لميا ميرسي رادي حبيبه. بيان سور كرجال كيديروا العدسات بيان سور. Non, c'est des fossiles, c'est pas des extensions. ويلي مليكه ما شفتوش تتوري ليا. كوكو ليليا. لا بيرلا راه من قلب المعركه، راه السيف في جهه والتليفون في جهه. واي نوت جرين ليبستيك. انت اللي جاك على جرين ليبستيك. كوكو ساره اختي صغيره حمقتيها. كوكو ساره ما كاد الماكياج اللي ما كتحسيش بها ثقيله في الوجه. علاش كتهضري اكزاكتومون حياه؟ وياه على هي بغيت ليك شفار يوقف لك يخسر لك وجهك. واش وجهي مديرونجيك لهاد الدرجه؟ درها في خاطرها وجهي ولا ضرو في خاطرو. وياه البوله عقلتي على البوله. اختي نسرين اللي كيكون كابر في الحاجه راه كيعرفها غا هي. ميرسي وسام حبيبه. لي ميور اختي جربت حتى ديال الي اكسبريس مزيانين. يا ويلي جاوبيني ها انا كيكه صاحبتي. كنتوحمي على الخضر. اكرام اعتزلات. ميرسي لوفلي. سمحه ولا سمحه ورينا واش لابسه بيجاما صاحبتي مع التريكو راه غير كنبينهم بالفوق وصافي. راني حطيت انا ارتيكل على شعري البنات sur ta page que tu utilises l'aspirine. explique l'aspirine كطحنيها كديرها مع الشامبوان ديالك وكتخلي 5 دقائق في شعرك وكتغسليها من بعد. الا كان شعرك مزيت كتحيد القشره. pas au vous sur la vue maintenant mais ne prenez pas compte des commentaires nuls. merci Hajar c'est gentil. طالعه في فيسبوك ما كندخلش نشوف ونسمع عمري منويتك مغربيه تبارك الله عليك. ميرسي حبيبه.
علاش ما خدمتيهمش؟ انا سناني كيف كله ما قدام منهم. اختي سناني هكاك، ما عنديش باش ندير الهوليوود سمايل. اختي راه ماشي كلشي عنده باش يقاد فمو، لا كاينين باش نقادو راه نقادوه، ما كاينش باش اختي ما ديرونجينيش. ياك ما طاحوش كنمضغ بيهم كناكل بيهم كنهضر عاديه ما كنتمتم حتى شي حاجه، منا كنقلبوا على الصداعات. بنوته راكي عجبتني بزاف، ان شاء الله تجيك غزاله تخرج لك بوكوصه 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 بلا هادشي كامل. ياك هدى ايوا يلا وعندك راه ندير قد فمك. لاسبيرين البنات كتاخذوا لاسبيرين وطحنوها وديرها مع الشامبوين ديالك الا كان شعرك مزيت، سينو راه تخرجي على شعرك. بارمون فرونسي جو كومبرون با. بون محمد كاين في الدار؟ كنقدم لكم ودادي ولد تيزنيت، نائب شخصيا على سيد ربي، قشبوا لي عارف شكون اللي غيدخل للجنه وشكون اللي غادي يدخل لجهنم. تصفيقات حاره من غير فون دو تان اللي في الوجه. خدي اون باليت اللي كتكون صغيره واللي تصلح لك لكلشي، بحال لا نيكيد دو ولا شوكولات بار. تقتليني بالايجابيه ديال الله. ميرسي حبيبي هدى. شنو عفا عفا قلنا عفا داكشي اللي بان لي قريتو. كتحيد ليطاج خاصك تمشي عند الطبيب، راه ماشي تجي ديري اي حاجه لوجهك. كحلين ملي كنطرسيهم بالماغون خاصك ماغون فونسي ماشي ماغون كلير. ميرسي ساره ميرسي. امين امان حبيبه. ها هدى علاش لا باقي نحادين لك البوله وهي البوله لابد هي البوله ما نقداش غير باش تبقى عوجه هكاك، راه كتجيب لي لا شونس ديك البوله عوجه. بيغ بغيون غادي تفقس، راه غتخرج لي من التليفون باش نجاوبها. امين حبيبه امل سي جونتي. عندي بنت خالتي تشبه لك، ويلي بوسيها ليا. بيغ بغيون مازال ما غتحبس. العدسات اللي جاوني ما حدك السمار خاصك تبعدي على الزرق، اسي ان بو دو فيغ ولا لو كسميتو تكون واسلين ولا شي حاجه بحال هكا. ها هي كامله مازال بيغ بغيون زيدي ست. هلو انكور تيلو ميرسي. راهيتي اش ندير ليه معاك اكرام من الجزائر؟ كيفاش يتيح ما فهمتش. انا كنقرا كلشي دابا. ميرسي مرحبا بك ميرينا مينات. يور انستا بليز غيزي بيوتي بحال سميت لاباج. فين عايشه؟ في سويسرا. فاتي حبيبه خاصني دي لونتي ترانسبارونت ومازال ما خديتهمش، هادو هما اللي عندي دابا مدوزه بهم الوقت وصافي. انتي خايبه وانتي غزاله نعيمه، عرفتي من هنا الزين ديالك تبارك الله واصل ليا حتى لهنا. كوكو كوتار. ميرسي وصل حبيبه. بغيت ليك الدوره ناري داخله نحيحه. صافي بركه يلا نمشيو لدارنا يا كابيلا صافي جمعتي الحصيصه. What's the natural color of your eyes? Eyes. دابا كون قالت لي نتقبلها منها. Dark brown. ايوا جاو لينا اغيسلين. كيفاش جاو لينا؟ اشلي جرام وقيلا سي لا بلاس سايز موديل ياك. يفوسيل ايلور او y e l u r e. لقيت راسي خاصني بزاف لي برودوي. عاد مريم دابا بنادم كيشوف عندي لي برودوي كيقول هادي راه كتخرج لاباليت باش تشريها، راه لاباليت كتجمعي عليها 100 درهم هاد الشهر و100 درهم الشهر الجاي والشهر اللي موراه ما تلقايش وتصبري
وانت تشري هاد الباليطه وتخليها في قنيت وتبان لك وحده اخرى وتجمعي ليها راه بوندون دي شي با اون بيريود عاد كتجمعي ان تروك ديال الماكياج مقاد. اما باش تنوضي تشري كلشي دقه وحده راه الا من غير لك انت مليونيره راه سي با بوسيبل. ابارس البنات الانبوكس ديال لاباج سي كو بور البيزنس انكوايريز، يعني اللي بغات شي كيسيون ولا تبقى دائما تسنى هكا الاخر ديال اللايف و جو برون لي كيسيون و سميتو و جو ريبون، ولكن سميتو مخليها بور بيزنس انكوايريز. En plus sur toi, tu habites où? J'aime pas discuter l'individu, j'aime discuter le sujet. Donc c'est pas moi le centre d'intérêt. Moi-même je suis juste comment on dit l'aide de le maquillage. Alors si on peut parler de maquillage, de mon travail et tout ce que je fais, tout le maquillage, mais autant que personnage, ça n'a aucun intérêt. سيري في حالك داكوغ رضوان، انا غادي نمشي في حالي دابا. صبر يا غادي تمشي بحالها طيق لا رضوان بلوك ها هي مشات بحالها. كوكو هدى افينا صاحبتي. التابعين ديالك ما شاء الله عليك في كل شيء، ولكن عندي طلب بليز ما تبقايش ديري العكر ماغون. وراه كل واحد شنو كيبغي. كوكو خيتي تبارك الله عليك وين. ميرسي راكي مستاجه. ايوا راه عندي مستاج اكثر منك، راه هادي المعيوره ليك ماشي ليا انا. مستاجي بحال هكاك راه مستاج. ردات الفعل ساعه طلعتي كلاس وانت الله حتى الفنون. ما كاين مشكله ناعمه. انا جاو فيا الخطاب. لا دوزيام فوا كنشوفك لايف تو ادورابل والله. ميرسي قمر حبيبه ميرسي. ما كرهتش شي نهار تصورينا ماكياج اللي عندك حتى نجمع هاد الروينه بعدا دابا ولا عندي كلشي بغيه ما بقى بالماكياج. حجباني رقاق وهاد اليامات دخلوا ليا عيني. تي مالاد عندك ان بروبليم تو ستريسي يلا تلقوا ليا الكونط. ويلي عاوتاني حتى تهضري معايا في البرايفت. رجعي كلاموغا هدى. ما عرفتش انا بغيت غير شي وحده تفهمني باش الا كانت شي حاجه نقدر نديرها. كوكو عليا بغيت غير نفهم واحد الوقيته كيبان ليا من قنت لقنت جو كومبروني بلو ريان. عليا الزين ديالي خدامه معايا دايره معايا مزيان. كون ما راكيش تهضري بالعربيه كنت نحسبك من اوروبا الشرقيه. جابني واحد لو ماروكا جابني لو ماروك. انا من روسيا اشا الملك. شعرك كيطيح قربي كبير بغيت شي حل. فاتي خاصك تنسي ما تنسيش كو ستريس راه كيدير بحال هكا الشعر. راه خاص نديرو يوتيوب. الفايج طا اليوم واش من فايج طا. سلي وجهك تولي بحال صاحبي الا كنولي عبعالي كنولي داك الساط اللي كتشوفو في الزنقه غادي كتقلب الطريق كتخاف لا يكريسيك. الزقلي غادي تعلمي تهضري سمحوا لي الزقلي. Je ne suis pas make-up artiste, je suis une obsédée de maquillage, c'est tout. انا قلت لكم شعري قشم زيت ملي كنبغي نحيد القشره كنطحن لاسبيرين مع الشامبوان. واش ما كنطلعش لك انا نمشي بحالي نجله حبيبه؟ هذا ما طلعش غادي نقول لك اختي. ها هي كمرتي منين درت 15 عام وانا كنشفر الوالده المكياج. حظ مسعود ولكن عاند. شنو هاد اللغه هادي؟ خلي نطبكم امشي عليك العباس عاند اطلب دوله حتى نطلبكم والله العبادي خلي نروح لمسعود. ترجموا ليا. عبالي ديك الصباغه كولورادو كيتولي بحال القرد. ورا قلنا لكم عبالي مازال ما تجيش تفهمي. فون دو تان البشره الدهنيه جربي ديال مارك جيكوبس هو كيغطي بزاف ديال كيجير. I'm going to have do you know. كيفاش I'm going to have do you know. Are you a hairdresser? I'm not. حيدي راه فيك شي حاجه
في شعرك معليش سي با غراف. ميرسي ميرسي كريمه حبيبه. القدس فلسفه كوكب الارض. هما يدخلوا مالي القدس. فين الزوينه مشات؟ ورينا لاطاي، تتوريني لاطاي تاتا، وريني لاطاي ديال ختيتك ديال ماماك، كلشي صيفطهم ليا في البريفي ونصيفط لك حتى انا. من اي بلد انت؟ مغربيه. عمر اخويا كنقول لك من 15 عام وانا نطلع في كمارت. 26 عام، هادي 11 عام. You have looked so pretty, thank you. سير تسكر يعقوب اخويا. Un gommage pour une peau mixte, je sais pas. صافي ما شريتك صافي. حاجه شنو بارلا حاسه بها جالسه على شي حصيصه هي هذيك، خاصنا نمشيو خلاص. المهم لي جون بقاوش الناس بزاف، يا بلو كو 2600 بيرسون. سيتي ان فري بليزير كوم داب. ما تنساوش جو سوي اون بيرسون، جو سوي ان ايتر هيومان، يعني حاجه عاديه. مره كنميك، مره كنجاوب، مره كنشد في بنادم، مره كنتعصب. راني بنادم بوحدي كما كتشوفوني، بنادم وحدي ديفون entre 2600 3000 personnes حتى ل 11000 personnes. C'est normal que des fois j'ai des réactions bizarres. تهلاو ليا في ريوسكم. et puis ne mélangez pas les sujets، القدس، الماكياج، حتى بجهنم. écoutez، j'espère que vous passez une très très bonne soirée. puis à la prochaine inchallah. ما تنساوش اللي اول مره غادي يدخلوا لاباج ديالي ولا غادي يدخلوا اللايف تو كور، الا بغيتي كل مره يبقاو يطلعوا لك نوتيفيكاسيون ديال اللايف، غادي تدخلي لغيزي بيوتي، كتكتب جي HIZYBEAUTY كلها ملاصقه. غادي تدخلي ليها، غادي ديري جيم، غادي ديري ابوني، وغادي تاكتيفي لي نوتيفيكاسيون بور لا باج باش المره الجايه نطلع اللايف. اسبيرون لا بروشين فوا نكون ان بو بلو كالم، ما نشدش في بنادم. اوكو اون فوا اكرام، سي tu es toujours là، écoute ما تقلقيش حبيبه، même si tu as été méchante avec moi، je voulais juste rigoler، je voulais pas m'en prendre à toi personnellement. ضحكنا معاك، تقبليها منا ما تقبلتيهاش منا ديري ليا بلوك. à la prochaine. عندي الحبوب في الحلق. تهلاو في ريوسكم البنات. تشاو، بي على بروشين ان شاء الله. اكرام ما تقلق.